الزول في اللون مرحبا يسون السلامات سيدي أكن تفغام السجد نولد نهضر في الماتش دي سدون كونتر ليكيب من اليوسما في لا نوفيل بروغراماسيون يتشوفها لا ليغ يتشوفها لا ليغ في ذا شي زمرة تبدل بيان سور البروشان ماتش كونتر اليوسما الماتش واعر مليح مليح ذا الماتش دا انتيك ساعه شويه لامبورطونس فيو في الكلاسمون ودنو غالفلاس ديال لا فيديو كي دونك تثرت لايكي ما تابوني مع لاشين حاجه تم زواروث سي لا بروغراماسيون تاع جدد دي فغنندا سيتي بريفي نلعب كونتر اليوسما كنا نلعب كونتر مديا فينالمون نلعب كونتر اليوسما لو 3 في 9 كيض ونلعب لو 6 كونتر ليكيب نتلمسان في 9 كيض دونك لا جياسكاز دي قميون الماتش دو روتار كونتر ليكيب نسكيكدا باراي لي ماتش دو روتاروك اذكفون السينا كي لي ماتش لا جياسكا كوسكيك كان يسعون لي ماتش دو روتار لا ليغ سانونسيد بليت في لا بروغراماسيون كي بور اون كومبيتيسيون ايكيطابل فنيك باش ايتيك سبورتيف اي تو باسكو مالا نولي لداني ماتش كيك دا جياسكا سكيك دا تغلي تنقروت اوفيسيالمون دونك الماتش كي تلعب فيه تلعب له شاري تبدل ولا شي شات تبدل في الكلاسمون لي زيكيب باراي غاليين لي زيكيب كلابنا في لا ريليغاسيون مي ليكيب نتلمسان تان قرب مليح مليح على زون لا ريليغاسيون 1 بوين دونك الماتش نكي يزمر يسعى مليح لامبورطونس دونك كان توالي بلي يزمر ابارتير من الماتش لا جيسكا كونتر تلمسان يزمر يحفز الشامبيون يزمر يتكمل الشامبيون تيري على 35 جورني دونك اتيري بالك لا شانس تولعب لا كوب د لا ليغ 9 نهار 10 سكي جي تي دي سي كتولعب 9 نهار 10 ولاش لوفيسياليزاسيون بلاش تولعب ولاش لوفيسياليزاسيون بلاش تولعب فوالا يعني كي دي تفغن نوث ديسيدينا ما ديسيدينا دانيير مينوت كوم دابيتود دونك كنوري بلي الماتش كي كونتر ليكيب اليوسما هذه سعودي غير لامبورطونس اردا ساون وما يحفز الشامبيونا نناد كونتر تلمسان هذه لي لانديس هذه سواس خدم لانديس اثر بعث الله جياسكا عندها نولي بلي النومبر لي ماتش في النومبر لي بوين دا في لانديس يزمر تعاون الدليل مي لاق او موان داوي 4 بوين لو مينيموم اللي دو ماتش كاع تسعو الديبلاسمون اللي يسمى اي لا ريسبسيون تلمسان سيني ماتش واعر مليح ما نكمل كان نهضر في ليكيب اللي يسمى خاصو قبل دنيني بلي نزرب لي ستان ادفيرساري واعر مليح مليح وستان ادفيرسار كاين تيدينا لافاني واللعيبه راه خير لي ماتش ويستعفى والله جاس كتونشيني شاك 3 ماتش تلعب ماتش نوثني استعفان ولعبنا الماتش كي هو لعبني ستاد نسون في 9 كيل ديجا نوريمي ميم الماتش نسير بدي تولعب في 9 كيل صا شونجي خير الشغل اي تيفيتي لي بليسور تيفيتي لا فاتيغ ليكيب لا جاس كانت تولي خير لي بليسور بركه دواني خير لي جوار سي با اوفيسيال ريان نو اوفيسيال mais ça serait une équipe complètement remaniée لعبن كونتر اليوسما اي اليوسما مرض نهضر في اللفس ليكيب واعر مليح باسكو ليكيب اغلافن رد فير سي با اون ايكيب دي تشفرون يخدم البريسينغ تولي كل زيكيب ليكيب لي زيكيب الجزائر صح تلعب في سيستم 4-5-1 مي دي فوا خدمت البريسينغ وكسجل نتاع تلعب نروح على غيليزان نخسر دي غيليزان السيستم كي تجي عنده الجنا ليكيب لا جاسكا تسرسا بالوات تطفى الماس مي نولي ليكيب اليو ما تلعب توجور اون بلوك براسك ميديون يثلم ماس كني تلعب السي ار بي لا دوزيام ميطون كونتر لا جاسكا ليكيب تلعب نرد فير اي ليكيب اليو هذه ليكيب يلعبنا في لي كونتر سي اون ايكيب يجهد مليح لي كونتر يجهد مليح ذا انتي كي لي فاز لي كود بياريتي مي تجهد مليح لا ترانزيسيون لي كونتر اتاك ليكيب يلعبنا في لي كونتر اتاك يتبازينا كل جونس في لي كونتر اتاك اون تبازي راه في لا بوزيسيون سي اون ايكيب اون سينال تلعب سو بالون تبروبوزي ان جو دو بوزيسيون سي بور سا ثوار مليح عندنا نزرب لي ديفو لا جياسكا سي دي فوا اتستو دا مومون دي كونسونطراسيون يزمر ديفوندين بيان داونا كورنر في ماركين اي دونك ابري نوثني دارونا غلقنا كثر لعب مي كاينه ختيني ما تفضل بالون اذا كوتي تدور سو بالون سي على لا بوزيسيون مي ستيريل دان كوتي ستيريل اتكاميرا تكشمض اتبينيترير ليكيب اللي اسمها نوثني زمر بريمير كونتر اتاك زمر نضمر كاينه كي دايوري غير ربحنا نكون الالي كي ربحنا ندور لا جاسكا دوميني بالون دوميني سي دي زوكازيون مي ليكيب اللي اسمها تيور اون كونتر اتاك ذنوثني خدمن توجور لا ديفيرونس سي لي كونتر اتاك يخدم لا ديفيرونس ونولا ثاني بارك انا بريمي بوت يتريقا بزوارو في كونتر لا جياسكا ابار لي دوزيام ميطون ديفوندين اون كونتر اتاك انا ندويسين دونك سي اون ايكيب كي تلعب لون بلوك اون 4-4-2
bien en place. Guillemets des Bezerdout, c'est bien en place. C'est la stratégie de jeu est gagnée. C'est un bloc médian et c'est le must. إقلافن sur les transitions rapides مليح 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 خاطر ما نظرة في لي ريزولطا ليكيب اليوسما بروفي لو سيستيم دو جو يجيبوين اي لي فيبلاسينوس باسكو لو سيستيم دو جو يجيني صح يسعى ان بلوس كونطا لي زيكيب كي تلعب لا بوسيسيون مالا نولي ديجا الكلاسمون اليو اس ما يغير الماتش كيك ساعه لامبورطونس مي تهضر في الكلاسمون سي كثني كاتريام 56 points. Là, j'ai 52 points. C'est les points. Nous avons 23 matchs. C'est le dernier match de Nana Rotares Independent. Donc, le match à Guinée, MKT Dina Wathi Dina Aoud, Mathgo Madat Rebhat, autre Sarar Siem, autre Sar Taranzar, c'est encore plus difficile. L'absence en les cadres, l'absence en les joueurs. عندها نسار مغن كذا راينو ان جوار بن عبدو يلعب على الماتش غيني هذه يستعفوا نادي خشمون دوزيام ميطون فوالا تسير تريبوزي دونكور plus de joueurs parce que même الماتش نيت المسان هذا يعار مليح مليح ما نضغرس انا في باللي ميم ونا يعار ونلعب فيت انت المسان الشامبيون لا كوب دو لا ليغ ولا ماشي تغلق نلعب ولا عمراني ماشي يخدم سي لا ميم استراتيجي دو جو que l'équipe l'USMA mais l'équipe l'USMA et les résultats contre les équipes contre les équipes qui tiennent top dans le classement que ce soit Steve, CRB, le Mouloudia, même nous JSK خمنا كنت بون ريزولطا ربحنا المولوديه خمنا نول ربحنا لا كوب دو لا ليغ وغادي سامون ديربي ربحنا السي ار بي 20 اوت ربحنا لا جي اس كا بريمير نول كونتر السي اس سي دونك سي اون ايكيب عندها ما ليكيب ني اون فاس انت ثاري طفنا بالون انت ثاري دي بروبوزين الجو ستا في مانيش ليكيب كي تغلق لعب تلعب في لي كونتر مي ما تنولي كونتر لي زيكيب يلعبن سي السيستم نينس عندها تديفوندي انت ما سي تبروبوزي لعب ما سي تفاسو بالون تسجل لي فاير فيري تونكيسي لي بيت جاميه تربح ولا خسران كونتر ميغارا ريسامون ميم سيت كان في الاربيتراج مي خسران يسندي غير كوب دو لا ليغ سلا ميم فاسون خسران باسكو طفنا بالون ستيريل دونك لا جي اس كا الا كتادابتي اكني تادابتي كونتر السي ار بي بريمير ميطون وتصوت جينيسن ميم سي وفيغ بلي لو روتور لو سيستيم نيك خدم لافاني الا واش قلان داخلي سي كامل لومبلاسمون كرو من ولا واش يهضرون فلاش لا بوزيسيونين كروم يلعبنا في سعيود الماتش كاينات تخدم كروم اون طونك ديفونسور سونترال ستيفي لي طاشا كايني لي جواري تلمس تاع لعبنا بالون اون ترانزيسيون رابيد لعبن ديريكت تسينو دوانا سو بالون بوسين لوسما اتطفى بالون يستادي ناس تبوسين انت ثلاث ديفون تسيا تطفى بالون تسيا تلعب وتسجلنا راه وغلينا لي البياج نياندا اسن فكنا بالون فتحنا نلعب اي ابري ليكيب من لوسما كتو طون كونتر خاطر نهضر دا في لي زيكيب يخدم لي بروبليم ليكيب كي لوسما اي دونك سي لاسبي تاكتيك جو بونس كو لافاني ولا لوسما لي ريزولطا سي الهان مليح مليح لا فاز روتور غيني بارابور لا فاز الي الهان مليح مليح سي السيستيم كي جو دونك لا جي اس 4 faut jouer سي لي موين البورس لي جواري لان لي جوار كومام منوالي بوعاليه منوالي نزله منوالي بريك لو رتون العرفي ونزرار ثورا مدان اسكو ديوغال اسكي لي كابابل هادي يلعب غنم ولا لونطرين ستلها شويه دونك سلام هادي يكمل هادي يلعب دونك كتلعب لي جواري لان اي سورتو لي زيدي راح ابليكا ضرب في لي جوار في اسم ماشي دي اسمون سي لي زيدي راح ابليكا داخل الستاد ما لي جوار ابليكين لي زيدي لونطرينور لافاني غرا بيان لادفيرسار ناس ويزرا لاسبي غيني بلي ليكيب لوسما سي با اون ايكيب دو بوسيسيون وما سوفرتي لعبي سوفرتي ليدي دو جوني ناس عندها غير نلعب تولي غانا نمشيو لا قارن حقري ما اكثر اسنفك لامبورطونس مليح مليح لادفيرسار شامبيون مقارب مليح ça se joue sur des détails ذي مشطح مليح دونك tout est possible ذي الماتش كاينين اسكا دنوغال في لا كومبو هي بروبابل لا جي اس كاس واشو الزمر هذا يلعب واشو الزمر لا كومبو الزمر اتقابليس لا جي اس كا ليكيب لو سماس سواش تاكين لي زابسونس ودنوغال نهضر في بوسيبل روتور نخرا لي جوان ودي زمرنا ديوغالين اي بيان سور في لا كونتينيتي لاكtualité في لا بروغراماسيون كوب دو ليك زرام جو كنت تفغن ذي لا فان دو سيزون كايني دي ماتش امبورطون مليح كنا وندير ثاني مير ثنون قيمت ذي لهنا انا مي قرتش كما يبغى ربي ارثي مليح